السلام عليكم. النهارده هنتكلم عن الامتحان التجريبي بتاع الجغرافيا، وهنعمل له بقى مش مجرد ان احنا بنحله، لا احنا هنعمل له تفصيص بروقان عشان نبقى فاهمين الراجل اللي بيحط الامتحان ده بيفكر في ايه. وان كان من البدايه خالص لازم اكون متفق معاكم على حاجه، ان المستوى بتاع الامتحان ده هو مستوى تجريبي. هو بيديك اختبار وهو يعلم ان انت يا دوب خلصت المنهج ولسه ما راجعتش، فوريني نفسك كده انت عامل ازاي. لكن مش هيكون هو ده المستوى بتاع امتحان اخر السنة، لازم هيكون اعلى من كده، لانه اخر السنة بيخاطبك وانت مخلص المنهج وفي نفس الوقت مراجع المنهج، فطبيعي يبقى مستواك اعلى، فطبيعي الامتحان يبقى اعلى. واللي عايز يتأكد ان انا كلامي صح ولا غلط، كل اللي مطلوب منه حاجة بسيطة، يروح يبص مثلا في السنة اللي فاتت، يشوف الامتحان التجريبي بتاع السنة اللي فاتت ويقارن مستواه بالامتحان الفاينل بتاع السنة اللي فاتت. هيلاقي دايما الامتحان الفاينل بيبقى مستواه أعلى من الامتحان التجريبي. فمش عايزين نعتمد على إن هو دوت المستوى، ولكن من هنا نقدر نطلع بشوية أفكار، الطريقة اللي هو بيفكر بيها الراجل اللي بيحط الامتحان. وهنا بقى دور التفصيص اللي أنا ناوي أعمله معاكم. وهتسمعوا حاجات، أنا عارف إن أنتوا سمعتوا حل كتير للامتحان، والفكرة بالنسبة لي هي مش الحل، ولكن الفكرة بالنسبة لي الحاجات اللي أنا هشاور لكم عليها وتاخدوا بالكم منها. نبدأ نبدأ مرحلة التفصيص. وأول حاجة بيقول لك إيه؟ متابعة العالم لفعاليات مؤتمر تغير المناخ، هي دي الكلمة اللي فارقة معايا لحظيا. يؤكد على تقنية إيه؟ فهنا بفتكر إن أنا من الوحدة التمهيدية، درس اسمه التقنيات. السؤال هنا سؤال مباشر. ليه الكلام اللي أنا بقوله ده كلام مهم؟ علشان خاطر إن السؤال المباشر درجته هتبقى درجة في الامتحان، وعندي 40 سؤال مباشر ب40 درجة، و10 أسئلة هيكون السؤال بدرجتين، فيهم 6 اختر السؤال بدرجتين، وأربع أسئلة مقالية بدرجتين برضو، فيبقوا دول ال60 درجة بتوعنا. فلازم أعلمك وأنت بتقرأ السؤال إنك تبقى عارف هو ده سؤال مباشر ولا ده سؤال هيكون من أبو درجتين. فدي نقطة مهمة جدا. ده غير عايزين نحدد الوحدات اللي هو بيسأل فيها، عشان خاطر كل وحدة هنتكلم عنها نبقى عارفين وزنها قد إيه وبيجي عليها درجات قد إيه في الامتحان. طيب، متابعة العالم لفعاليات كأس العالم، متابعة العالم لدورة إن شاء الله دورة رمضانية، أي حاجة لحظيا. يبقى أنا هنا بستخدم تقنية اللي اسمها تطور وسائل الاتصال وتكنولوجيا المعلومات. تعال بقى نشوف التقنية دي بتقول إيه. بتخلي المعلومات تنتقل أكثر سرعة، ولما المعلومات تتنقل بسرعة يصبح العالم. وخد بالك، متابعة العالم، شفت بقى الكلام؟ متابعة العالم، فيصبح العالم قرية كونية صغيرة والمعلومات تبقى طايرة في الهواء. هي دي الفكرة، وأنا كاتب لك التفسير تحت أهو برضو. فالبرزنتيشن دي تقدر إنك تختصر وتبص على الحاجات اللي أنا كاتبها لك. ذكر سبب، وبكده ذكر السبب ده كأن السؤال ده أنا مش بحله معاك على إنه حاجة اختر، لا ده أنا بحله معاك على إنه كمان سؤال مقالي. وكأن السؤال متابعة العالم للفعاليات يؤكد على أهمية تقنية تطور وسائل الاتصال الحديثة بما تفسر. أهو آدي ذكر السبب، آدي التفسير. السؤال اللي بعده، الخريطة اللي قدامك بيقول لك المنطقة رقم 1 لنهر الراين، أدي نهر الراين وأدي الحتة رقم 1 بتاعته أهي. هنلاقي إن دي دولة فرنسا وهيلاقي إن دي دولة ألمانيا، والعلاقة هنا علاقة عمودية. أدي النهر بشكل عمودي، نهر الراين بشكل عمودي، يبقى ما بيفصلش بين بلدين. وبناء عليه يشير أحد هذه الروافد، هذا الرافد لنهر الراين، على أنه يسبب مشكلة. إيه يا ترى المشكلة؟ هل بيسبب مشكلة حدود سياسية؟ لا طبعا، إذا كان هو مش حدود سياسية، لأن الحد السياسي هنا مش بيتمشى مع الحد السياسي ولكنه قائم عليه، عمودي عليه، يبقى ما بيفصلش بين الدول. طيب، تاني احتمال انه بيكون بيسبب مشاكل في الملاحة النهرية. واحدة واحدة. ترسيم الحدود في نهر الراين، حدود سياسية، خد شكل اسمه خط العمق الملاحي. وخط العمق الملاحي دوت علشان تنجح الملاحة، يبقى ده معناه ان لا يمكن يسبب مشاكل في الملاحة، لان هم اصلا متفقين على خط العمق الملاحي. امال تبقى ايه الحكاية؟ صيد الاسماك، وده اختيار بره الصندوق خالص، تبقى المشكلة هي في اقتسام المياه
لان احنا مش معتمدين على خط المنتصف اصلا عشان نقسم الميه ما بين الاتنين، احنا معتمدين على خط العمق الملاحي. ولها تفاصيل تانية كتير، يعني ممكن اقول لك ان هي اقتسام مياه، لان المفروض ان في هنا كده انحدار للميه، يعني دي منطقه حوض اعلى ودي منطقه حوض ادنى، لان اي رافد لاي نهر هو بيغذي النهر الاساسي، فهو ده النهر الاساسي، دي الحركه بتاعته، فدي تغذيه للميه، فالميه بتتحرك من هنا لهنا، وبناء عليه يبقى في ميول، وهذه الميول بتقول بمنتهى البساطه ميول وانحدار للارض. هذا الانحدار للميه بيقول ان ممكن يبني هنا سدود، وهذه السدود تؤدي ان ممكن يحصل مشاكل في تقسيم الميه، ولكن مش عايزك تخش في كل التفاصيل دي. انت هتستبعد السمك وهتستبعد الملاحه وهتستبعد الحدود السياسيه، فيبقى بالاستبعاد هي اصلا اقتسام المياه. وهنا السؤال ده تكون الاجابه بتاعته بالشكل اللي انت شايفه. السؤال اللي بعده: دوله تتوقع ان تمتد مياهها اكتر من 12 ميل. تمتد مياهها اكتر من 12 ميل تبقى تطل على محيط. خد بالك ان السؤال ده من الوحده الثانيه، وارجع كده خطوه معايا، السؤال ده من الوحده الثانيه، فكده الوحده الثانيه سؤالين. 12 ميل يبقى بتطل على محيط، مين من دول بتطل على محيط؟ هي جنوب افريقيا، وبتطل على محيطين كمان مش محيط واحد، المحيط الهندي والمحيط الاطلنطي. أهمية المساحة لا تقاس بالكيلومترات المربعة، يعني الدولة بتبقى مهمة مش علشان الدولة عندها مساحة كبيرة، يعني بالبلدي ممكن تبقى الدولة مساحتها مش كبيرة قوي وبرضه مهمة. زي مين؟ كل الدول دي تتميز بأنها مساحتها كبيرة، كندا وروسيا والولايات المتحدة أقلهم مساحة هي فرنسا. إذا كانت العبارة دي بتقول إن المساحة بتخلي الدولة مهمة، يبقى المفروض ان الكلام ده معناه ان فرنسا دولة مش مهمة لانها مساحتها مش قدهم، ولكن فرنسا دولة مهمة وفي يوم من الايام كانت على التوازن الدولي وكانت بتكون مستعمرات زي انجلترا وفرنسا، يبقى دولة مهمة ومساحتها مش كبيرة، يبقى لا تقاس اهمية الدولة بالمساحة بتاعتها. شوف السؤال اللي بعده، خد بالك ده السؤال من الوحدة الاولى من درس المساحة. ينطبق مفهوم الأمة على أي من المنظمات الآتية؟ طبعا جامعة الدول العربية في اتصال أرضي، كلهم نفس الخصائص الإثنوغرافية، دين ولغة، عادات وتقاليد الدول الأعضاء في جامعة الدول، فالكلام ده من درس الدولة في الوحدة الأولى. هم دول أو هو ده التجمع اللي ممكن أقول عليه إنه هو أمة. بالمناسبة أنا ممكن أقول كمان على تكتل اقتصادي إنه أمة، تكتلين اقتصاديين اللي هم مجلس التعاون لدول الخليج العربي، وممكن كمان أقول على تكتل دول المغرب العربي اللي في شمال أفريقيا اللي هم 5 دول: ليبيا وتونس والمغرب والجزائر وموريتانيا. وبناء عليه أنا بقول لك الكلام ده عشان تفكر هو بيفكر إزاي. ممكن تلاقي بقى بيقول لك بينطبق الأمة مش على منظمة إيه ويقول لك على تكتل إيه، يبقى في الحالة دي اللي أنا بقوله ده مهم. الحكاية مش إن إحنا بنحل بس. السؤال اللي بعده سؤال عن الوحدة الرابعة درس العلاقات الدولية. الدولة قد تتشابه مع روسيا الاتحادية في العلاقات الدولية. كلمة علاقات دولية دي على طول أنا في الوحدة الرابعة. إيه الحاجات اللي بتأثر في العلاقات الدولية؟ 5 حاجات، حاجتين 2 مورفولوجيتين من ضمنهم المساحة والموقع، و3 حاجات ديموغرافية: حجم السكان، قوة عسكرية، قوة اقتصادية. الكلام بيتكلم على المساحة. كل ما تكون الدولة مساحتها كبيرة كل ما ده بيديها موارد كتير، فده بيديها باور في العلاقات الدولية. هنا مين مساحتها؟ روسيا الاتحادية مساحتها كبيرة، أكبر دولة في العالم مساحة أصلا. يبقى مين أكبر دولة في دول مساحة؟ نيوزيلندا، بلجيكا، الكونغو، يبقى الولايات المتحدة الأمريكية. السؤال اللي بعده درس من الوحدة الثانية درس الأقليات. بيقول لك تخشى بعض الدول من التنوع الثقافي مما جعلها تفرض قيودا على بعض الأقليات. طب التنوع الثقافي إن يكون عندك تعدد في اللغة،
مين الدولة اللي خافت جدا ان يبقى عندها تعدد لغات؟ هي دولة ايطاليا، لان ايطاليا كان عندها اقلية لغوية نمساوية، والاقلية اللغوية النمساوية دي كانت ايطاليا بتفرض عليهم ان هم لازم يستخدموا اللغة الايطالية في التعاملات بتاعتهم، يبقى ايطاليا فرضت عليهم قيود. هنا محتاج اتكلم شوية عن الاقلية النمساوية، ومحتاج اتكلم عن ايطاليا. خد بالك، ده كده تشدد من حكومة ايطاليا على الاقليات، يبقى ده ممكن يكون بيخالف شروط كوبنهاجن، وشروط كوبنهاجن السياسية بالتحديد. ايه شروط كوبنهاجن السياسية؟ ان الدولة اللي تنضم للاتحاد الاوروبي لازم يكون عندها شروط سياسية: احترام للحا والحا والدال والدال، حقوق الانسان، حقوق الاقليات، دستور، ديمقراطية. حقوق الاقليات، ايطاليا هنا عضو في الاتحاد الاوروبي لكن مخالفة شروط كوبنهاجن بسبب الاقلية النمساوية والتشدد اللي عملته على الاقلية النمساوية، هي حرمتهم من حقوق الاقليات. خد بالك من الموضوع ده، هو مفضل بالنسبة له في الامتحانات واتكرر في امتحانات قبل كده. السؤال اللي بعده: توفير المعلومات اللازمة لاتخاذ القرار السياسي والعسكري. وحدة تمهيدية، تاني سؤال في الوحدة التمهيدية. ايه التقنية اللي بنستخدمها هنا؟ هي تقنية نظم المعلومات الجغرافية. نظم المعلومات الجغرافية اللي بتدينا معلومات فيها دقة ومعلومات رقمية. هذه المعلومات الدقيقة الرقمية عن المقومات الطبيعية للبلد والمقومات البشرية للبلد واستخدامات الأراضي للدولة، خد بالك كلها حاجات تعبر عن السياسة الداخلية. كل المعلومات دي بقى اربط لي ان كل ده مين اللي عايز ياخده؟ الناس اللي بتاخد ايه يا أستاذ؟ قرار. كل المعلومات دي لما تكون دقيقة رقمية تساعد في اتخاذ القرار. مين بقى اللي هياخدوا قرار؟ السادة رجال السياسة. خد بالك، خد بالك، أنا ممكن أقول كمان رجال الأعمال، لأن رجال الأعمال محتاجين نفس التقنية، ولكني لأنه قال قرارات سياسية وقرارات عسكرية، فهو بيتكلم هنا عن رجال دولة فيبقوا رجال السياسة. عايز بقى تخلي الإجابة رجال الأعمال في نفس السؤال، هقوم أقول قرارات رجال الاقتصاد، قرارات اقتصادية. فخد بال حضرتك، أنا مش بحل الأسئلة، أنا بلعب لك بالأسئلة وبوريك إزاي ممكن كلمة واحدة بس لو غيرتها هنا أغير المعنى هنا، وده التفصيص اللي أنا أقصده. وبعد معاك الأسئلة بتتجمع من وحدات إيه، يا ريت تكون بتعد معايا. السؤال اللي بعده سؤال مقالي. السؤال ده عليه درجتين لأن هم 4 أسئلة مقالية. وضح العلاقة ما بين انتصار الرأسمالية وظهور الأقليات. لما الرأسمالية انتصرت تفكك الاتحاد السوفيتي. شكرا. تفكك، فبقى الاتحاد السوفيتي ده كله دول كتير جدا. لو في دولة اسمها روسيا، روسيا دي كانت محافظة دلوقتي بقت دولة، فلو في واحد روسي راح عاش في أي دولة من الدول التي تفككت في الاتحاد السوفيتي، أصبح الراجل ده في البلد اللي هو راحها راجل أجنبي، وما دام أجنبي يبقى أقلية قومية. فعشان كده أي روسي في أي دولة تفككت يعتبر أقلية قومية، وأي مواطن مقدوني ألباني من البوسنة والهرسك من أي بلد تفككت من الاتحاد السوفيتي أو اتحاد يوغوسلافيا لو راحت سكنت في روسيا تبقى أقلية قومية. أي حد عايش معانا في البلد دي مش جنسيته يبقى أقلية قومية، وده أكبر انتشار الأقليات القومية ظهر بعد تفكك الاتحاد السوفيتي. ودي الإجابة اللي أنا شرحتها واللي أنت تكتبها. السؤال اللي بعده: يرجع نجاح دولة الإمارات العربية المتحدة في إقامة مؤتمرات عالمية إلى إيه؟ أنا عشان أنظم مؤتمر، حتى وهنا قال كلمة إقامة لأنه لو كان قال تنظيم مؤتمر كانت هتبقى محروقة قوي القوة التنظيمية. أي إيفنت في العالم عشان ننظمه بشكل كويس محتاج عناصر القوة التنظيمية، ولازم الدولة تبقى متقسمة إلى وحدات إدارية، تبقى متقسمة إلى أقاليم، إلى محافظات. الإمارات متقسمة إلى إمارات ومتقسمة بشكل يسمح إلى تحقيق
يسمح بتحقيق الأمن والأمان لكل السكان. يبقى أنا دلوقتي لو بعمل فعاليات مؤتمر فلازم أكون بعمل أمان لكل الضيوف والجاليات اللي جاية لهذا المؤتمر، فكل دوت محتاج للقوة التنظيمية. السؤال اللي بعده، ونرجع هنا هنقول إن السؤال دوت من الوحدة الأولى درس عناصر قوة الدولة. السؤال اللي بعده، تفصل جبال طوروس بين دولتي سوريا جنوبا وتركيا شمالا. يبقى أنا عندي جبل بيفصل بين بلد في الشمال وبلد في الجنوب. يبقى ده بيتشابه مع مين؟ يبقى أنا محتاج جبل بيفصل بين بلد في الشمال وبلد في الجنوب، يبقى جبال البرانس التي تفصل بين فرنسا وأسبانيا. خد بال حضرتك، أنا ما ينفعش أختار مثلا جبال الإنديز اللي هي بتفصل ما بين شيلي والأرجنتين، لأن هنا بيفصل بين بلد في الشرق وبلد في الغرب. يبقى خد بالك إن اللي إحنا بنتكلم فيه ده التفصيص بقى، إنك مش لازم تبقى عارف الجبال بس، ولا تبقى عارف الجبال وبتفصل بين دولة إيه ودولة إيه بس، لأ، أنت لازم تبقى عارف حاجة اسمها امتداد الجبل. هل الجبل بيمتد من الشمال للجنوب ولا بيمتد من الشرق للغرب؟ هل الجبل موجود على الحدود فإذا هو جبل يفصل بين بلدين، ولا هو جبل في نص مساحة الدولة، فممكن يكون الجبل هنا عائق للاتصال بين سكان الدولة؟ لازم ناخد بالنا الجبل فين، موقعه فين، وامتداده ايه، شمال جنوب ولا شرق غرب. هو ده التفصيص اللي انا اقصده. طبعا السؤال من الوحدة الثانية. السؤال اللي بعده، الدولة التي قامت برسم الحدود السياسية بين مصر والسودان. بص يا سيدي، سؤال مباشر جدا. ادي مصر وادي السودان وما فيش بينهم هنا حدود سياسية، لكن ادي مصر وادي السودان وبينهم حدود سياسية. مين اللي رسم الحدود السياسية؟ الاستعمار. طب مين الدولة اللي كانت مستعمرة لمصر؟ هي دولة انجلترا. الكلام ده مقرر عليك اصلا في منهج التاريخ بالتفصيل في الفصل الثالث في اخره او في نصه، لما بقى في حكم ثنائي للسودان، الحكم الثنائي للسودان وجت انجلترا واتدخلت. المهم اللي انا عايز اوصله لحضرتك ان السؤال ده بيربط رابطه بالتاريخ، وطبيعي جدا انه يعمل كده. ليه طبيعي؟ علشان احنا مدرسين دراسات اجتماعيه، توجيهنا اسمه دراسات اجتماعيه. بنخش ثانوي بنتخصص تاريخ وبنتخصص جغرافيا على حسب تخصصاتنا، لكن طبيعي ان احنا نكون ملمين بالاثنين، سواء مادة التاريخ أو مادة الجغرافيا، فطبيعي إن هو يربط ما بينهم. وعلى فكرة في سؤال كمان هيربط ما بين منهج التاريخ ومنهج الجغرافيا، وما دام الموضوع ده اتكرر مرتين في الامتحان التجريبي يبقى بنسبة كبيرة جدا التفصيص يا جماعة بيقول إيه؟ بيقول إن غالبا هيكون في سؤال بيربط التاريخ بالجغرافيا في امتحان آخر السنة. إيه هو بقى؟ الله أعلم. والسؤال ده بيتكلم عن الوحدة الثانية درس تغيرات خريطة العالم، اللي بالمناسبة فيه أسئلة كتير جت عن تغيرات خريطة العالم، فواضح إن الدرس ده برضو مفضل بالنسبة له. أحد الجوانب التي تتميز بالتغير المستمر ويظهر في خريطة العالم، لتاني سؤال على التوالي أهو، تغيرات خريطة العالم. طب خد بال حضرتك، أنا عايز حاجة بتتميز بالتغير المستمر. إيه اللي بيتغير؟ الحدود السياسية. يبقى الحدود السياسية ظاهرة متغيرة مش ظاهرة ثابتة. طب لو في دولة هنا ألف ودولة ب، وأدي خط الحدود اللي ما بينهم، وبعدين جه خط الحدود ده تحرك من مكانه وبقى هنا، يبقى أصبح الجزء ده أو المساحة دي اتنقلت من الدولة ب للدولة ألف. يبقى إيه اللي اتغير؟ المساحة. والمساحة دي عنصر من العناصر المورفولوجية، لأن كلمة مورفولوجي بتتقاس ب6 حاجات. بتقاس بالموقع، وبتقاس بالمساحة، وبتقاس بالشكل والمناخ والنبات الطبيعي والتضاريس. فلما بشوف كلمة مورفولوجي أنا بفكر في ال6 حاجات. فالموقع الوضع المورفولوجي للدولة مساحتها اتغيرت لو الحدود اتغيرت. طيب اللي بعده، حال إعلان تونس خروجها من اتحاد المغرب العربي.
هو ايه اتحاد المغرب العربي ده؟ تكتل اقتصادي. ردوا بقى عليا. انتوا درستوا في التكتلات الاقتصاديه ايه؟ درستوه بالتفصيل. درست الاتحاد الاوروبي، درست مجلس التعاون لدول الخليج العربي، درست الكوميسا، درستهم بالتفصيل. لكن المره دي هو لما سالك في اتحاد المغرب العربي اللي انت ما درستوش بالتفصيل. وتلاقي ممكن اسئله عن الابك اللي انت ما درستوش بالتفصيل، والنفته نفس الكلام. هم دول فين؟ خريطه التوزيع للتكتلات الاقتصاديه في العالم. يبقى حضرتك لازم تركز جدا في الخريطه دي، لانه هيبدا يسال عليها وهيسال على تكتلاتها. وان كان السؤال ده مش محتاج الخريطه، بس احنا هنا بنعمل تفصيص مش بنعمل حل للاسئله. بنطلع بنتائج، بنطلع بملاحظات. السؤال ده بيتكلم عن التكتلات الاقتصاديه اهو. طب اي تكتل اقتصادي له مقومات بشريه، ومن ضمن المقومات البشريه حجم السكان بتاع التكتل. وحجم سكان التكتل هو عدد السكان الإجمالي بتاع الدول الأعضاء. لو أنا خدت دولة عضو اللي هي تونس وخرجتها، يبقى عدد السكان قل، يبقى هيتأثر التكتل في عدد السكان بتوعه. وعدد السكان وضع ديموغرافي. إنما التكتل ده هيتأثر إثنوغرافيا، دين ولغة؟ لأ، ما غيرناش لا دين ولا لغة. فقد بعض الدول المجاورة؟ لأ. فقد مقوم الجغرافي اللي هو الاتصال الأرضي؟ لأ برضه. مفيش دولة فيهم بقت جزيرة يعني. طيب، وده ده سؤال عن التكتلات الاقتصادية. السؤال اللي بعده يبقى برضه هنا تغير خريطة العالم جاب سؤالين، وبعدين سؤال تكتلات اقتصادية، وبعدين نشوف السؤال اللي بعده بيقول ايه. هيبقى من الوحدة الأولى ودرس شكل الدولة، وسؤال مباشر جدا. تعاني دولة تشيلي من بطء حركة التنمية في أطرافها الجنوبية، لأن حضرتك الدولة زي ما أنت شايف شكلها مستطيل شريطي. الشكل ده له عيوب. إيه عيوبه؟ مشكلات سياسية. هذا الشكل يسبب للدولة مشكلات سياسية. صعوبة الاتصال بين السكان وصعوبة الدفاع عن الدولة. طبعا هنا مفيش تواصل بين السكان، الناس اللي عايشين هنا منعزلين تماما عن الناس اللي عايشين هنا، فيبقى حركة التنمية وحركة التواصل صعبة جدا. خد بالك، انتبه لي، أنا هغير في السؤال ده كلمة أطرافها الجنوبية، وهحط لك كلمة أطرافها الشمالية. فهطلع بعيني هنا كده فوق، فهلاقي المنطقة جبلية واللون بني. خد بال حضرتك إن الألوان مهمة، ولو الورق أبيض وأسود هيبقى باين الجبل مكتوب. ساعتها هيبقى ايه اللي بيعوق؟ الشكل طبعا بيعوق التنمية، ولكن ساعتها هتبقى الإجابة الأكثر دقة هي التضاريس، وجود منطقة التضاريس الجبلية. تاني، أنا مش جاي أحل الأسئلة زي ما هي، لكن أنا عايز أدي تفصيص لكل معلومة هو بيقولها. شكل الدولة في الوحدة الأولى. اللي بعده، دولة يمثل الرصيف القاري، بها مصدر للدخل القومي. ركز معايا محترم. دلوقتي لما اقول لحضرتك ان ده كده البحر، وده كده حضرتك خط الساحل، وعندنا شخص هنا كده جميل هينط في المية، فين الرصيف القاري؟ من اول خط الساحل على عمق 100 قامة. الاعماق دي كلها لما امشي لحد 12 ميل، يعني منطقة مياه إقليمية، يبقى الرصيف القاري هو الأعماق 100 قامة ومسافة مياه إقليمية، كل ما به من ثروات ملك للدولة. يبقى هذه الثروات بتضيف إلى إيه؟ الدخل القومي. جميل. تعال نشوف بقى مين الدولة اللي يمشي عليها الكلام ده. واضح جدا إن الدولة دي عندها بحر، فلما هبص على الخريطة هلاقي أوغندا وسويسرا وأثيوبيا دول حبيسة. يبقى طبيعي ما عندهاش بحر، يبقى اوتوماتيك ما عندهاش رصيف قاري أصلا. ولكنها دولة بلجيكا الدولة الوحيدة هي اللي هنقول عندها رصيف قاري، لأن هي الوحيدة اللي بتطل على مسطح مائي. وكاتب لك كل الكلام اللي أنا بقوله ده لأن بلجيكا هي الوحيدة اللي عندها رصيف قاري وعندها بحر. الوحدة الثانية الحدود
هو الراجل بيكلمك هنا عن القوميات، بيقول لك دراسة العوامل بتاعة اختيار العاصمة، أي المناطق يتم اختيارها كموقع للعاصمة. طب دلوقتي أنا هختار، بيقول لك قوميات، يبقى أنا هختار منطقة القوميات الكبرى. فلو المنطقة دي القوميات اللي فيها ب3 ألوان، دول قد بعض، ودول قوميات قد بعض، ودول القوميات قد بعض، لكن هنا القومية اللي واخدة اللون ده كبيرة جدا في العدد، ودول قوميتين عددهم قليل، وبناء عليه يبقى منطقة القوميات الكبرى هي دي. أنا لما أكون بحكم دولة مفيش تجانس قوي بين سكاني اللي أنا بحكمهم، لأنهم قوميات كتير، قوميات مختلفة في الدين، مثلا معايا مسيحيين ومعايا يهود ومعايا أرثوذكس ومعايا كاثوليك ومعايا بروتستانت ومسلمين سنة ومسلمين شيعة ويهود كتير قوي كده، فصعب يكون في تجانس بين السكان بتوع الدولة اللي أنا بحكمها، لأنهم قوميات كتير من حيث الدين مثلا. طب أجي أختار مدينة تبقى عاصمة، which one؟ إيه أحسن واحدة؟ ساعتها هبدأ أختار مدينة اللي فيها أكبر عدد من القومية، أكبر قومية عندي ولتكن القومية المسلمين السنة، يبقى أختار مدينة تبقى عاصمة اللي هي فيها أكبر عدد من السكان المسلمين السنة. وده لو طبقته عندي في المنهج هلاقي إن هو قالوا على دولة روسيا اللي عندها قوميات كتير، عشان كده اختاروا مدينة موسكو تبقى عاصمة، لأن يوجد بها أكبر قومية عددا، وهي القومية السلافية أو الناس السلافكس. ده المعيار. بس المنظر ده بيفكركم بحاجة، المنظر ده بيفكركم بامتحان السنة اللي فاتت، إن هو بيدينا شكل إحداثيات وشكل بياني، يعني ثقافة الإحداثيات وثقافة الأشكال البيانية لسه موجودة في وضع الامتحان. ده التفصيص اللي أنا أقصده واللي أنا عايز حضراتكم تعملوه. نروح للسؤال اللي بعده. سؤال من الوحدة الثانية، أنواع الأنهار. النهر الذي يخرج عن اتفاقيات الأنهار الدولية، يبقى النهر اللي احنا عايزينه نهر مش دولي، يبقى نهر محلي، يبقى النهر ده كله يقع داخل أراضي دولة واحدة، كله من أول المنبع لحد المصب كله في أراضي دولة واحدة. النهر كله من أول الحوض بتاعه الأدنى، من أول الحوض بتاعه الأعلى لحد الحوض الأدنى بتاعه اللي هو المصب بتاعه، كله في دولة واحدة. طبعا الإجابة هي نهر السين، وفي أمثلة تانية ممكن نقولها، نهر بو اللي موجود في إيطاليا، السين طبعا في فرنسا. أو أجيب لك أي خريطة وأشاور لك على نهر جواها وتلاقي النهر من أوله لآخره جوا دولة واحدة، يبقى النهر ده محلي ملوش علاقة بالاتفاقيات بتاعة الأنهار الدولية، اللي هي إيه بقى اتفاقية الأنهار الدولية؟ اتفاقية باريس وبرشلونة، الاتفاقيات اللي بتقول حرية الملاحة في الأنهار الدولية بين الدول اللي بتقع داخل أو بيقطعها هذا النهر. وبناء عليه الكلام ده ما ينطبقش هنا خالص، لأن النهر كله في دولة واحدة لا يسبب مشاكل سياسية. تتعدد النزاعات السياسية الناتجة عن حركة الرعاة، يبقى دي مشكلات الرعاة مشكلات سياسية على الحدود. في ضوء العبارة استنتج العامل الذي أدى إلى حدوث نزاعات سياسية داخل دولة الواحدة. يبقى النزاع هنا ما بين أهل البلد، يبقى النزاع كان بين الرعاة والفلاحين. إيه اللي حصل؟ زيادة عدد السكان، فالدولة مش عارفة تودي السكان الزيادة دول فين، فالدولة عندها مساحات من المراعي الطبيعية، فقررت الدولة أن تزيل هذه المراعي ليحل محلها حرفة الزراعة. فالراجل راعي الغنم خد المعزتين بتوعه عشان يأكلهم في منطقة الرعي، فما لقاهاش رعي، لقاها مزروعة خاص، فقال المعزتين يلا كلوا خاص. فجم المعزتين ياكلوا خاص، يابا لا الراجل بيجري عليه بيمسكه من هنا، الفلاح اللي طلع عينه في الأرض بتتزرع، فايه الكلام فحصل خناقة، نزاع بين الرعاة والفلاحين، والدولة خدت صف الفلاحين وملكتهم مناطق المراعي، وحصل تقلص لمساحة المراعي. يبقى سبب الموضوع ايه؟ زيادة عدد السكان. السبب هو النمو السكاني.
وبكتب لك السبب اهو برضو عشان لو كل ده بقى كأنه سؤال مقالي. الوحدة الثالثة التكتلات الاقتصادية، الداعم الأول لحل مشكلات الحدود بين دول شرق أفريقيا. الكوميسا، لأن من ضمن مهام الكوميسا، من ضمن أهداف الكوميسا، وأنا متفق معاكم إن الكوميسا تكتل له أهداف تخصه. من ضمن أهدافه إنه يحقق بين الدول الأعضاء نشر الأمن والسلام والاستقرار، ويحل المشاكل الحدودية وينهي على الحروب الأهلية اللي موجودة بين الدول الكوميسا عشان نعمل مناخ وبيئة مناسبة للاستثمار. والكوميسا تكتل بيضم دول شرق وجنوب أفريقيا. تعال أفكرك كده بحاجة، COMESA، CO common، M market، الكومن ماركت، السوق المشتركة. هي الكوميسا وصل المرحلة الثالثة للESA، ايست ساوث افريكا، شرق وجنوب افريقيا. والشرق، السؤال هنا عن شرق افريقيا. السؤال اللي بعده، التكتل الاقتصادي الذي حقق اكبر استفادة. خد بالك بقى السؤال ده الوحدة الثالثة مربوطة بالوحدة الاولى، سؤال ربط. التكتل الاقتصادي اللي حقق اكبر استفادة، لما قال لي تكتل فانا بفكر هنا في الوحدة الثالثة. اكبر استفادة من التركيب النوعي، النوعي ده اللي هو ذكر وانثى. والتكتل الاقتصادي دي حاجة في الاقتصاد وحاجة في الانتاج. عشان يبقى فيه استفادة يبقى الستات بتشتغل وتساهم في عملية الانتاج، يبقى الدول دي دول متقدمة. اديني بقى اسم التكتل اللي دوله اعضاؤه دول متقدمة. تحياتي يا فندم للاتحاد الاوروبي، 28 دولة. ما اقدرش اقول ان المرأة بتشارك في الكوميسا دول افريقية معظمها، يعني مصر مشاركة كده، جمعية سيدات الاعمال المصرية ماشي، بس مشاركة في مجلس الاعمال، بس ده دور دولة. انما انا عايز هنا استفادة من تركيب النوعي لسكانه، يعني بتكلم على الدول كلها. الايكواس ده اصلا مش تكتل اقتصادي، ده بيتكلم، وبعدين بيتكلم عن غرب افريقيا، الناس اللي كانوا بيحلوا مشاكل الرعاة، بيضم 16 دولة. مجلس التعاون لدول الخليج هو اصلا بيعاني ديموغرافيا وما عندوش سكان، يبقى الاتحاد الاوروبي. اللي بعده، لاحظ ان دولة سوريا تطل على البحر المتوسط بواجهة بحرية واحدة، ودي معلومة احنا عارفينها ان سوريا بلاد الشام عندها اصطياف واجهة بحرية واحدة. وهو ما يتشابه مع مين؟ يبقى مين في دول عندها واجهة بحرية واحدة؟ المغرب عندها وجهتين بحريتين وهما المحيط والبحر المتوسط. جنوب افريقيا وجهتين بحريتين محيطين. مصر عندها وجهتين بحريتين، بحر احمر وبحر متوسط. بينما دولة كينيا، اللي ما يعرفش كينيا هي يا جماعة، عندها واجهة بحرية واحدة وهي المحيط الهندي. تحليل للخريطة وبيتكلم عن الوحدة الأولى. خد بالك إن السؤال ده ممكن يكون من الأسئلة اللي عليها درجتين. السؤال اللي بعده، الوحدة الثانية درس تغيرات خريطة العالم، يمكن ثالث مرة يجي السؤال ده، سؤال من الدرس ده. أدى انتهاء الصراع الأيديولوجي إلى زيادة الوحدات السياسية، يعني الدول المشرفة على إيه؟ طيب لو أنا بصيت إن انتهاء الصراع الأيديولوجي ده أدى إلى تفكك الاتحاد السوفيتي واتحاد يوغوسلافيا. ركزوا جدا يا جماعة لو سمحتوا. اتحاد يوغوسلافيا اداني 5 دول جداد، والاتحاد السوفيتي اداني 16 دولة. الدول دي بتطل حوالين ايه؟ بص بسم الله الرحمن الرحيم، بحر الشمال ده اصلا في غرب اوروبا، والقصة دي في شرق اوروبا. بحر العرب ملوش دعوة بالقصة دي خالص، بحر الاحمر ملوش علاقة بالقصة دي خالص، هو بحر قزوين. بص بحر قزوين لما كان في اتحاد سوفيتي كان هو بيطل عليه دولتين 2 بس، ايران والاتحاد السوفيتي. لما بقى الاتحاد السوفيتي اتفكك، بقى بيطل على بحر قزوين ايران زي ما هي، وبدل الاتحاد السوفيتي ظهرت كازاخستان واذربيجان وتركمانستان وروسيا بالاضافه لايران. فعدد الدول اللي بيطل عليه كان 2 بقى 5. بس انا عايز اقول لك حاجه، لما انتهى الصراع الايديولوجي
أدى إلى زيادة الوحدات السياسية المشرفة على بحر نقط. طب ما هو قزوين. عايز أقول حاجة، ماذا لو مفيش بحر قزوين وكتب لك البحر الأدرياتي؟ بحر الأدرياتي ده هو من هنا كده إيطاليا، ومن الناحية دي ألبانيا والبوسنة والهرسك ومقدونيا، اللي هي الدول اللي متفككة مش من الاتحاد السوفيتي، من اتحاد يوغوسلافيا. فأنا بحاول أعلي معاك الفكرة بتاعت السؤال. ويا سلام بقى لو ما قالكش انتهاء الصراع الأيديولوجي، يا سلام بقى لو قال لك إيه؟ تفكك اتحاد يوغوسلافيا أدى إلى زيادة الوحدات السياسية المشرفة على بحر نقط، وقال لك قزوين وقال لك الأدرياتي. هتختار الأدرياتي لأنه اتحاد يوغوسلافيا. ولو قال لك تفكك الاتحاد السوفيتي تختار قزوين وما تختارش الأدرياتي. خدوا بالكم من التفصيلة دي يا جماعة. تاني، تالت، رابع، أنا مش جاي أحل الامتحان، أنا بعرفك أفكاره وبنعلي على أفكاره، وهي دي النقطة الفاصلة في الموضوع. اللي بعده الوحدة الثانية، درس الحدود والتخوم. تتميز الحدود عن التخوم أول صفحة في الوحدة الثانية بأن الحدود السياسية مناطق بتتعرض للمسح الميداني. احنا رسمنا الحدود السياسية في الأول من غير ما نعمل مسح ميداني، وبعد كده بعد قيام الثورة الصناعية رسمناها تاني بعد ما عملنا مسح ميداني جيولوجي وعرفنا الأرض ايه الثروات اللي موجودة جواها عشان نعمل إعادة تقسيم، مش مساحة ولكن إعادة تقسيم للثروات. المسح الميداني. التكتل الاقتصادي الذي قد يتخلص من أحد مشاكله الاجتماعية. ركز بقى، ايه المشاكل السياسية الاجتماعية؟ مشكلة الأقليات ومشكلة الهجرة. والهجرة دي نوعين، يا إما هجرة قسرية يا إما هجرة غير شرعية. لو أنا ما عنديش ترجمة لكلمة مشكلات اجتماعية للحاجات دي أنا مش هعرف أوصل لحاجة. طيب التكتل الاقتصادي يبقى دي الوحدة الثالثة. يبقى أنا محتاج هنا اسم تكتل عنده مشكلة اجتماعية، بس هو مش عايز ايه المشكلة، هو عايز يتخلص من المشكلة ازاي. ايه المشكلة الاجتماعية؟ واحدة من دول. ايه بقى معلوماتي؟ ان انا مثلا عندي مشكلة ان تكتل اقتصادي اسمه منطقة مجلس التعاون لدول الخليج العربي. على فكرة التكتل ده موجود في جنوب غرب آسيا. ايه مشكلته؟ انه بيستقبل هجرات غير شرعية جاياله من منطقة جنوب شرق آسيا. يبقى الناس اللي جاية من جنوب شرق آسيا دي، الناس اللي جاية من جنوب شرق آسيا من هنا دي ومهاجرين غير شرعيين، حالهم الاقتصادي كويس؟ لا. يبقى احنا لو رفعنا المستوى بتاع رفاهية مواطنين جنوب شرق آسيا هيفكروا يهاجروا بطريقة غير شرعية؟ لا. ولو ما هاجروش بطريقة غير شرعية نبقى حلنا مشكلة مجلس التعاون لدول الخليج العربي. ومن هنا يبقى الراجل ربطك بالوحدة الثانية بدرس الهجرة. يبقى السؤال ده ربط بين الاثنين، يبقى السؤال ده يجي في الامتحان عليه درجتين، ما علوش درجة واحدة في الاختيارات. السؤال اللي بعده سؤال مقالي من الوحدة الأولى، سؤال مباشر جدا. الاتحاد الكونفدرالي هش ما مصداقية العبارة صادقة تخرج منه الدول وقتما تشاء. وعندي أمثلة كتير قوي على الكلام ده يا جماعة، تعالوا نتكلم شوية كده. من جوه المنهج ألمانيا واليابان الاثنين خرجوا من عصبة الأمم بعد ما انضموا لها، وده تجمع دولي. بلاش ألبانيا خرجت من حلف وارسو، وينفع يخرجوا لأن الدول تخرج منه وقتما تشاء لأنها اتحادات كونفدرالية. بس خد بالك حلف وارسو هنا تجمع إقليمي، خد بالك عشان ما يقولكش إيه دولة خرجت من اتحاد كونفدرالي في تجمع إقليمي، ويقوم يقول لك في الاختيارات ألمانيا وألبانيا، هنا تختار ألبانيا. طب ولو لك لو تجمع دولي تختار ألمانيا. وممكن أجيب لك حاجة من بره المنهج لما أقول لك البريكزيت الخروج البريطاني من الاتحاد الأوروبي. ينفع تخرج؟ ينفع، لأنه
اتحاد كونفدرالي تخرج منه دول وقتما تشاء. برضو ارجع واقول انا مش جاي احله وخلاص، انا بعلي معاك الموضوع. يمكن اللاين ده ما دام هو فكر فيه يبقى الافكار اللي انا بقولها دي ممكن هي اللي تبقى في الامتحان ان شاء الله اخر السنه. وخدوا بالكم من التفاصيل اللي انا بقولها. السؤال اللي بعده او دي الاجابه، نخش على السؤال اللي بعده. الوحده السياسيه درس مشكلات سياسيه اقتصاديه. بيقول لك ايه؟ تعد مشكله التخلف، يعني مشكلات الفقر والجوع والمرض والتخلف والجفاف، هي مشكلات سياسيه ذات بعد اقتصادي. علشان نحلها مش هينفع نحلها ابدا كدوله لوحدها. هذا النوع من المشكلات بيعوز تعاون دولي، بيعوز تضافر، زي ما البت كده تضفر شعرها كده ويبقى حته واحده، نبقى ايد واحده، يعني تضافر جهود دوليه. مفيش دوله هيصيبها فقر جوع مرض تخلف جفاف وتخرج من الازمه دي لوحدها ابدا، لازم العالم يساعدها. وهذه المشكلات هي مشكلات سياسيه ذات بعد اقتصادي. والسؤال هنا يعتبر مباشر، من خلال ايه بقى التعاون الدولي؟ من خلال منظمات التعاون الدولي اللي هي معظمها تابع للأمم المتحدة. منظمة الأمم المتحدة اللي حطت برنامج الأمم المتحدة، الفاو اللي بيهتم بالفود التغذية والأجريكالتشر الزراعة في الدول النامية، اليونيدو اللي بيهتم بالآيل اندستري الصناعة طور الصناعة، من خلال صندوق البنك الدولي والبنك الدولي. الصندوق يمول القضايا النقدية؟ لا، الصندوق ينظم القضايا النقدية، الصندوق ينظم القضايا النقدية. بينما البنك الدولي للإنشاء والتعمير الذي يمول المشروعات وينشئ مشاريع في الدول. خد بالك بقى، البنك الدولي بيساعد الدول، بيعمل لها إنشاء للمشاريع. عايزين نعمل كوبري، عايزين نعمل محطة كهرباء، البنك الدولي هو اللي يساعدنا لو الدولة عندها مشكلة. لكن خد بالك من الحتة دي، عايزين ننشئ مصنع أسمدة، واحد يقول لي انشاء، اختار البنك الدولي. اقول له لا، انشاء مصنع يا ولا، وما دام انشاء مصنع تبقى صناعه يبقى اليونيدو. ولو كل التعاون ده مش كفايه is not enough، نقوم نعتمد على مين؟ نقوم نروح لمركز التجاره الدولي اللي بيطور شكل التعاون الدولي كله على بعضه. انا هنا بعرفك انه ما دام سأل في الحته دي يبقى هو مهتم بيها، فقلت اما اكملها لك. طب السؤال اللي بعده، سؤال مقالي: للتقنيات الحديثة أثر إيجابي وأثر سلبي بالنسبة للوظيفة الأمنية للحدود. هي عملت لك إيه؟ طبقت لك نظرية اسمها نظرية الحد الآمن، ده الإيجابي، وسقطت نظرية الحد الآمن. شكرا. إيجابيا استخدمنا التقنيات الحديثة، مرئيات فضائية وصور جوية في تأمين الحدود السياسية. كنت اقول لهم ايه؟ لما يبقى عندك فيلا ان شاء الله كده ربنا يكرمكم، عندك سور فيلا عايز اراقبه بالتقنيات الحديثه، احط كاميرات. طب سور دوله مش حط بقى كاميرات، اقمار صناعيه، فيبقى الحد امن. بينما نفس التقنيات الحديثه اللي عملت لك الاقمار الصناعيه طورت صناعه السلاح، فظهرت اسلحه اكثر قوه وسرعه وفاعليه وتدمير، فسقطت نظريه الحد الامن. والكلام قدامك اهو. السؤال اللي بعده، الوحدة الثانية نشأة الحدود. كان لتطور البنية التحتية في أوروبا، تطور البنية التحتية في أوروبا، البنية التحتية دي زي إنشاء الطرق وشبكات النقل والمواصلات والكباري، أثروا في نشأة حدود سياسية. هي الحدود السياسية أنشأت ليه في أوروبا؟ افتكر، تلاقي معظم الطلاب تقول لك إيه؟ ظهرت الحدود السياسية في أوروبا بسبب زيادة عدد السكان. صح، بس كمل. وتطور وسائل النقل والمواصلات. أهي تطور وسائل النقل والمواصلات اللي هي تطور البنية التحتية. والحدود اللي بتنشأ لهذا السبب هي حدود برية. الحدود التي نشأت لهذا السبب هي حدود برية تفصل بين دولة ودولة وبينهم أرض، فبقوم معدي. فبص بقى على الاختيارات اللي هو قالها لما قال لك غرب فرنسا. ادي فرنسا، حط الاتجاهات، ادي الغرب، حدود غرب فرنسا بحرية. لما اقول لحضرتك غرب النرويج، ادي النرويج، ادي غرب النرويج بحرية.
لما اقول لك الدنمارك، شمال الدنمارك منطقة بحرية، لكن لما اقول لك شمال النمسا تلاقي دولة تشيكيا، جمهورية تشيك، يبقى شمالها دي حدود برية. يبقى ليه اترسمت الحدود بين النمسا وتشيك؟ ها رد عليا. هتقدر تقول لي اترسمت حدود بين النمسا وتشيك بسبب، مش دول في قارة أوروبا، بسبب زيادة عدد السكان وتطور وسائل النقل والمواصلات. لكن لما اجي اقول لك بقى التلاتة دول اترسمت فيهم حدود ليه؟ يلا عايز واحد فيكم يقول لي كده. عايز واحد فيكم يقول لي ليه ظهرت حدود سياسية غرب فرنسا، غرب النرويج، غرب شمال الدنمارك؟ يلا عد كده معايا من 1 لحد 5. 1 وبعدين قول إجابة. ما كانش كمل الفيديو واسمع مني. مفيش إجابة؟ طب أقول لك أنا ليه اترسمت حدود سياسية في أي منطقة في البحر، في المحيط؟ بسبب الرغبة في إزالة الوضع الغامض وتنمية المناطق الهامشية. ركز بقى. وتاني أرجع وأقول لك هو ده اللي بيخليني أعلي عليك. أنا مش جاي أحل الامتحان وخلاص. السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده. الوحدة التمهيدية، العلماء. العالم الذي تناول أبعاد المشكلة السكانية، يعني كلمة سكان عايزين ياكلوا ويشربوا، يبقوا محتاجين ايه يا فندم؟ موارد. فالعلاقة ما بين الموارد والسكان لازم تكون علاقة طردية. زود لي الموارد زود لي السكان. اللي أشار للكلام ده أرسطو في عناصر قوة الدولة وعناصر الدولة المثالية. القاسم المشترك بين جميع التكتلات الاقتصادية، كل التكتلات الاقتصادية بيشتركوا كلهم في ايه؟ الاتصال الأرضي لدول التكتل. غلط، لأني عندي تكتل اسمه إيبك بيضم 4 قارات، دول من 4 قارات: آسيا وأمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية وأوقيانوسيا. ده الرابط ما بينهم أصلا المحيط الهادي، منتدى التعاون الاقتصادي لدول آسيا والمحيط الهادي. فلا، مش إيبك طبعا. القوى الديموغرافية، كلهم عندهم حجم سكان كبير؟ لا طبعا. إذا كان عندي مجلس التعاون لدول الخليج الحكاية كلها 50 مليون نسمة، ده ألمانيا بس في الاتحاد الأوروبي 80 مليون. طيب القوى المورفولوجية لدول التكتل، تنوع الموارد يعني؟ لا والله، مجلس التعاون عندهم نفط بس يا بيه. لكن اختلاف النظم السياسية بين دول التكتل دي الحاجة اللي موجودة جوه دول التكتل. خد بالك بقى العنصر ده، خدوا بالكم اللي انا بقوله ده كويس قوي. اختلاف النظم السياسيه، خد بالك، بتنجح التكتلات الاقتصاديه من نجاح او عوامل مقاومات نجاحها تشابه الانظمه السياسيه، ولكن هذا التشابه بيكون نسبي. يعني ما يكون تكتل فيه 10 دول 12 دوله يكون معظمهم نفس النظام السياسي ودولتين 3 مختلفين. خدت بال حضرتك؟ لكن تشابه الأنظمة السياسية من عوامل أصلا النجاح. لكن الحقيقة بتقول إيه؟ إن دايما التكتلات فيها اختلاف في الأنظمة السياسية بتاعتها. الوحدة التمهيدية، درس أهداف الجغرافيا السياسية. ساهمت الجغرافيا السياسية في اقتراح حلول للعديد من المشكلات. طبعا الولد أول ما يشوف الكلام ده يقول لك أهداف الجغرافيا السياسية تعمل على حل المشكلات السياسية زي حل مشكلة طابة في مصر، والواد يسكت يا عيني لحد هنا. فلما يبص على المعلومتين دول مش عارف يحل حاجة. يا حبيبي كمل الجمل. زي حل مشكلة طابة وحل مشكلة ترسيم الحدود في قارة أوروبا بعد قيام الحرب العالمية. باشا، أوروبا وحرب عالمية، والله العظيم هتفرق. ليه بقى هتفرق يا معلم؟ لأني هبص على الدول دي هلاقي الدولة الأوروبية الوحيدة بولندا. يبقى مين الدولة اللي استفادت من الكلام ده؟ هي دولة بولندا، لأنها الأوروبية الوحيدة اللي فيهم. السؤال اللي أنا عايز أقوله بشكل تاني، لما أجي أقول لحضرتك تم ترسيم الحدود السياسية في قارة أوروبا، أو آسف، تم ترسيم الحدود السياسية بعد الحرب العالمية بين دولتي نقط ونقط، فلازم يديك دولتين في الاختيارات وتتخيل إن ما بينهم حدود.
لازم يكونوا الدولتين دول دولتين أوروبيتين. يعني لو قال لك الحدود بين السنغال وموريتانيا، لا. لو قال لك الحدود ما بين كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية، لا، لأنها مش دول أوروبية. بس خد بالك بقى من حاجة، هو ليه اترسمت حدود سياسية أصلا في أوروبا؟ بسبب زيادة عدد السكان. يبقى ده سبب ترسيم الحدود في المطلق، كانت تخوم بقت حدود في المطلق. لكن لما أقول اترسمت حدود في أوروبا منتصف القرن العشرين، أوائل القرن العشرين، فترة الحروب العالمية، يبقى أنا في الحالة دي بختار هنا السبب إن الحروب هي السبب في ترسيم الحدود، أو بمعنى أدق إعادة ترسيم الحدود مرة أخرى. السؤال اللي بعده، الوحدة الثانية، المقومات التي تؤكد أحقية المغرب في مدينتي سبتة ومليلة. طبعا سبتة ومليلة مدينتين مغربيتين خضعا للاستعمار الأسباني منذ القرن ال15. هل من القرن ال15 ده يبقى بقى لهم سنين كتير، يبقى بقى لهم تقادم، يبقى التقادم ده معناه انهم بقوا بتوع اسبانيا خلاص؟ لا طبعا، لا طبعا. التقادم ده حجة. التاريخ كله بيثبت ان سبتة ومليلة دول مدينتين عربيتين جوه دولة اسبانيا، والجغرافيا بتاعتهم يقعوا داخل الاراضي المغربية. تعال بقى نبص على الناحية التانية. الديموغرافية الاتنين ما ينفعوش. دول بوظوا الإجابة أصلا. ليه بقى؟ لأن أصلا الديموغرافيا هم 60% من السكان، يعني معظم السكان أسبان. ده احنا لو خدناها بالديموغرافيا هنقول إن المدينتين بتوع أسبانيا. لكن كل دي حاجة فاضية طبعا. وبالنسبة للوضع الإثنوغرافي، لا طبعا برضو الوضع الإثنوغرافي دين ولغة، والديانة يعني الديانة السائدة لمعظم سكان مدينتي سبتة ومليلة غالبا هي مش الديانة الإسلامية ولا اللغة العربية، بسبب إن معظم السكان أسبان زي ما أنت عارف. طيب السؤال اللي بعده، العامل الذي جعل القوى الاستعمارية تتمسك بالبقاء، هي دي الحتة يا باشا، غرب البحر المتوسط. ادي البحر المتوسط اهو، غربه فيه ايه يا باشا هنا؟ مضيق. والمضيق ده مضيق ايه؟ مضيق جبل طارق. يبقى المنطقة استراتيجية، يبقى العنصر استراتيجي. خد بالك السؤال ده وحدة أولى مقومات طبيعية. ارجع هنا كده، الدرس ده مشكلات سياسية. انتبه بقى معايا كده، انتبه معايا. هو جاب لك سؤال عن مشكلة الرعاة، وجاب لك دلوقتي سؤال عن مشكلة سبتة ومليلة، وجاب لك سؤال عن المشاكل السياسية ذات الأبعاد الاقتصادية لما قال لك التخلف. انت انتبهت لحاجة؟ انه بيحب موضوع المشكلات. خد بالك هو ده اللي احنا نطلع بيه، هو ده اللي احنا بنستنتجه، هو ده اللي احنا بنحلله. انا كطالب اقول لنفسي هذاكر المشكلات كويس، هذاكر تغيرات خريطة العالم كويس، اكتر دروس هو مركز عليها. اللي بعده، أقل أنواع الأقليات انتشاراً هي الأقليات اللغوية. واللغة مظهر حضاري زي الدين بالظبط، ما هو مظهر حضاري، والاتنين بيسموها عناصر إثنوغرافية، فهو مظهر حضاري يبقى لها جانب حضاري. وخد بالك ده وحدة تانية درس الأقليات، مشكلات سياسية اجتماعية. السؤال اللي بعده، تساعد التكتلات الاقتصادية، بتساعد مين؟ الأحلاف العسكرية في تخفيف آثار الكوارث الطبيعية التي قد تتعرض لها الدول الأعضاء. وأنا ليا تعليق على كلمة الدول الأعضاء دي. في ضوء العبارة استنتج الجهة التي يجب عليها إنها تقدم، لازم تقدم دعم لتركيا ما دام عند تركيا حصل لها زلزال، والزلزال ده كارثة طبيعية. فهقوم أقول لحضرتك هو المنهج عندي قال مين بيساعد في الزلازل؟ حلف الناتو 95 2001 2006 على حتتين. 95 حلف الناتو 2001 بعت قوات حفظ سلام لمقدونيا والبوسنة. 2006 إعصار كاترينا في أمريكا وده كارثة طبيعية، والزلزال اللي في باكستان راح وقف جنب الناس هناك، فده زلزال في باكستان حلف الناتو ساعد فيه. يبقى كمان تركيا لما يحصل عندها زلزال هيقفوا جنبهم فيه. تركيا دولة عضو في حلف الناتو. عرفت منين؟ حللت خريطة الأحلاف، بس ليها تعليق.
حتى لو كانت الدولة مش عضو. تاني، حتى لو كانت الدولة مش عضو. حلف الناتو عنده توجهات أصلا إنه هو يتجه شرقا، شرق العالم، شرق أوسط، معسكر شرقي، عايز يساعد العالم كله عشان يبين إن هو الحلف الذي يمثل العالم، ما عادش حلف المعسكر الغربي. فحتى لو كانت الدولة مش عضو هو هتلاقيه بيقدم مساعدات وإغاثات إنسانية في الكوارث الطبيعية. اللي بعده، في ضوء دراستك للتكتلات الاقتصادية تستطيع ليبيا إنها تستقطب عمالة ماهرة منين؟ بس ما تبوظش الوضع الاستغرافي في الدين وفي اللغة. ليبيا دولة عربية، دين ولغة، مسلمين وعرب، يبقى لازم أنقي الدولة اللي من دول العربية اللي نفس الكلام مسلمين وعرب. طبعا مين الدولة العربية في دول؟ الكونغو. مصر طبعا. ده اللي هو سؤال أنا إيه بشحتكوا درجة يا ولاد. دي خريطة الأحلاف العسكرية التي تم حلها. واحدة من الخرائط المهمة جدا اللي محتاجة تحليل كتير جدا جدا. بس شفت السؤال بيقول لك دولة تنتمي لحلف عسكري يخترقها دايرة عرض 23 نص شمال. هي بص القصة انك عارف ده ايه. 23 ونص شمالا. ارجع بقى الشباب اللي معايا للمحاضرة 0، عشان كده واحنا بنكلم الشباب في الدفعة الجديدة اول حاجة بنقول لهم ايه يا جماعة؟ لازم نبدأ بأساسيات الجغرافيا. 23 ونص شمالا ده مدار السرطان، وجنوبا ده مدار الجدي، ونقطة 0 دي خط الاستواء. في ناس ما تعرفش الحاجات دي، انا اسف يعني. عشان كده الكلام احنا بنقوله ده كلام مهم. 23 ونص شمالا ادي مدار السرطان، فهاخد الخط ده كده حضرتك، فاشوف الحتة اللي هو داس عليها اللي هي اللون الاورنج، فاروح اشوف الاورنج ده ايه اساسا. ايه الحلف اساسا الاورنج ده؟ اسمه حلف جنوب شرق اسيا، ده الحلف اللي انضمت له. بس هو بقى بيسألك الدولة دي اسمها ايه؟ اقوم افتح خريطة العالم وابص بعيني، ادي الهند اهي، وبعدين مين البلد اللي جنب الهند الصغيرة دي حضرتك؟ اقوم افتكر ان الهند الحتة اللي جنبها الصغيرة دي بنجلاديش. وبالمناسبة يعني بنجلاديش دي اسمها باكستان الشرقية، لأن الاستعمار الإنجليزي لما مشي من الهند قسمها لباكستان شرقية وباكستان غربية. حتى كنت بقول للطلبة السؤال هنا، طب هي لو باكستان الشرقية دي مع باكستان الغربية اللي هي باكستان بتاعتنا، الاتنين مع بعض بقوا دولة واحدة، يبقى الدولة دي شكلها ايه؟ مجزأ بري بينهم أراضي دولة أخرى اللي هي الهند. طيب السؤال اللي بعده، الوحدة الأولى درس مقاومات طبيعية ودرس مقاومات بشرية بيربط بين الاتنين. من أهم العوامل التي تساعد على تحقيق الامتزاج الثقافي داخل الدولة السهول، وده مقومات طبيعية. السهول بتعمل امتزاج ثقافي، بتحقق الأفكار بتاعت كلين الهدف الداخلي الجيوبوليتيك. واللغة، وحدة اللغة ووحدة الدين بتساعد كمقومات بشرية على تحقيق الامتزاج الثقافي، فعشان كده هو ربط بين الاتنين. موقع الأقلية وشكل الدولة. صباح الخير، هو أول كلمتين بيقول لك موقع الأقلية دي وحدة تانية، شكل الدولة ده وحدة أولى. من العوامل التي تساعد على زيادة قوة الإيه؟ مش قوة الدولة، قوة الأقلية. يبقى أنا عايز أقليات قوية، يبقى الأقليات دي بتهدد الدولة. مين الأقليات اللي بتهدد الدولة؟ بسبب إن شكلها وموقع الأقلية. يبقى موقع الأقلية لازم تكون عندها تركز وعلى الأطراف وتساندها قوى خارجية. طيب لو أنا طبقت الكلام ده مثلا على الأكراد، بس هو شكل الدولة مش عامل مشكلة في سوريا، لكن لما طبق الكلام ده على تيمور الشرقية ألاقي إن شكل الدولة مجزأ، يعني هم على الأطراف وفي جزيرة تيمور وفي الحتة الشرقية، كل ده مخليهم منعزلين عن الدولة، فالدولة مش قادرة تحط سيطرتها عليهم، فسهل إن الأقلية دي تنفصل بمنتهى البساطة. الزنوج بأمريكا، هم الزنوج في أمريكا أصلا ليهم قوة يا أخويا، ده متنيلين ب60 نيلة، ده لسه واخدين حقوقهم المدنية سنة 1968 وكمان ما بتطبقش والتعصب شغال. والباسك في أسبانيا، تقوم تقول لي الباسك في أسبانيا ممكن، أقول لك شكل أسبانيا إيه؟ مندمج منتظم. هل هذا الشكل، أنا معاكم إن الباسك خطر ومعاكم إن هم على الأطراف، أنا معاكم والله، بس شكل الدولة مندمج منتظم، غير لما تبقى دولة مجزأة ومجزأة بحري كمان.
فيبقى عنصر الشكل هنا اللي هيخليك تختار تيمور الشرقية. الشرح هنا مش بس تفصيلي، الشرح كمان بيوصلك لاشمعنى دي وهو كان بيلعب على ايه. تعال نشوف السؤال اللي بعده. أنظمة الحكم. السؤال ده بيقول لك أنا هربط المنهج بالتاريخ. انتوا عارفين طبعا في الكتاب بتاعي في جزء كبير من الأسئلة أنا حاطه كله مرتبط زي ربط الجغرافيا بالتاريخ. السنة اللي فاتت هو جاب امتحان حط فيه سؤال كده، وعندي في الامتحان التجريبي ده حاطط لي سؤالين، السؤالين بيربطهم بالتاريخ. يبقى إذن هو الفكرة في دماغه. يبقى معنى كده ان السيكتور بتاع اسئله التاريخ اللي انا حاطه في كتابي مهم. ربط التاريخ بالجغرافيا. اجريت انتخابات في مصر 1923 فاز فيها حزب الوفد برئاسه سعد زغلول، والذي شكل الحكومه. مين اللي شكل الحكومه؟ سعد. يبقى النظام هنا حضرتك انتخابات برلمان كسب فيها حزب الوفد سعد زغلول، وهو اللي شكل الحكومة، هو اللي جاب رئيس الوزارة. يبقى النظام ده نظام برلماني. أمال الملك فين يا ولا؟ الملك يسود ولا يحكم. حتى عشان كده الملك كان زعلان قوي، وكان بيحاول إنه يخلص من دستور 23 عشان يحط دستور تاني ويزود صلاحياته، لأنه هو شايف نفسه كده مهزأ ما بيعملش حاجة في الحكم. فالنظام ده برلماني. يبقى مصر في فترة في هذا الحكم كانت دولة إيه؟ برلمانية. ادرس الخريطتين، ركز بقى. درس تغيرات خريطة العالم يمكن ثالث سؤال، فواضح ان هو بيحب الحكايه دي قوي. اكثر الحدود السياسيه استقرارا، يبقى انا مش عايز اللي اتغير، انا عايز اللي ما اتغيرش. موجود في انهي منطقه؟ بص يا معلم، الشمال، منطقه الشرق كلها شمال شرقي وجنوب شرقي. منطقه الشرق كلها بص على المنطقه دي والمنطقه دي، او الوضع هنا والوضع هنا كله متغير تماما. نروح الناحية التانية هنلاقي ان منطقة الجنوب الغربي هي اكتر منطقة هنا، زي هنا لم يحدث بها اي تغيير. واحد يقول لي طب ما فوق ما فيهاش تغيير في امريكا الشمالية. اقول لك بس بص كده، بص كده على جزء بتاع غرب افريقيا، بص على غرب افريقيا هنا كله هنا تقريبا منطقة واحدة بس تابعة لفرنسا، انما هنا ظهرت فيها دول كتير. يبقى الاجابة الصح الجنوب الغربي. النظام السياسي في صورته المؤسسية يظهر في ايه؟ انا عايز الحاجة اللي فيها قرار. لا غلط، انا عايز الحاجة مش اللي فيها قرار، انا عايز الحاجة اللي يقدر مين ينفذ القرار. فبص كده، النظام السياسي في صورته المؤسسية، مين اللي خد القرار مش مهم، مين يقدر ينفذه. في الصورة المؤسسية يبقى اللي هينفذ هنا الدولة. الدولة بتاخد قرار والدولة هي اللي بتنفذ القرار. طيب تعال نبص كده. متابعة الأحوال الصحية، مين اللي خد القرار؟ الدولة. مين اللي هينفذ القرار؟ الشعب. الشعب هو اللي هيقدم دكاترة، هو اللي هيقدم خدمات، أفراد الشعب. بص هنا، التوسع في إنشاء مدارس وجامعات، ده قرار دولة، هنعمل مدارس وجامعات، لكن مين هيبني المدارس؟ مين هيشتغل جواها مدرسين ومعلمين؟ مين هيعمرها بالطلاب؟ الشعب. خدمات، الاهتمام بتطوير البنية التحتية، هنعمل طرق وكباري وبلعات ومحطات كهرباء، مين هيبني؟ ومدن جديدة، مين هيعمل الكلام ده؟ الشعب اللي هيبني. يبقى اللي بتاخد الدولة القرار بس اللي بيبني الشعب. بص الأخيرة بقى، التصديق على المعاهدات الدولية، مين قال نصدق على المعاهدة دي؟ الدولة. مين راح مضى؟ وزير. وزير ده دولة برضه. يبقى في الحالة دي نظام سياسي في صورته ايه يا معلم؟ المؤسسية التنظيمية. لكن لو كان بيقولك في صورته الاجتماعية يبقى الشعب اللي بينفذ، يبقى الموضوع كله خدمات، تركيزي كله على مين ينفذ مش مين ياخد القرار. صوتك أمانة، ماشي يا عم، هو بدأ يفتكر الانتخابات اهو. فاحرص على المشاركة في الانتخابات. في ضوء العبارة فإن التطبيق العملي إنك تشارك في الانتخابات هيظهر في المرحلة الثالثة اللي هي إجراء الانتخابات، اليوم اللي أنت المفروض تنزل تدلي بصوتك فيه. ركز معايا، المرحلة الأولى قسم الدولة لدوائر انتخابية، المرحلة الثانية ترشح للانتخابات،
مين يرشح نفسه للانتخابات؟ اللي فوق 30 سنة، يبقى التركيب العمري مهم. المرحلة الثالثة يوم إجراء الانتخابات، انزل ادلي بصوتك، ودوت اليوم بتاع البلس 18 الناس اللي فوق 18 سنة، إجراء الانتخابات. أهلا وسهلا يا أستاذ. أهو السؤال اللي بعده، ما العلاقة بين الحروب العالمية ونشأة المنظمات الدولية؟ الحروب العالمية الفاتورة بتاعتها غالية. الحرب العالمية الأولى خسرنا فيها مئات الملايين من الأموال وعشرات الملايين من الأرواح، فكان الحل إن احنا نعمل منظمة دولية وهي عصبة الأمم. وبعدين فشلت عصبة الأمم لأربعة أسباب. أولا أمريكا ما انضمتش لا هي ولا الاتحاد السوفيتي، وألمانيا واليابان انضموا وانسحبوا وما عندهاش قوة عسكرية. وبعدين قامت الحرب العالمية الثانية مع إن عصبة الأمم معمولة لضمان السلم ومنع الحرب ومنع قيام حرب عالمية ثانية، فقامت الحرب العالمية الثانية، يبقى خلاص بقى شكرا. فقامت الحرب العالمية الثانية ودفعنا نفس الفاتورة تاني. فكان الحل إن احنا نعمل منظمة دولية تانية اللي هي موجودة معانا لحد دلوقتي، الأمم المتحدة. الأمم المتحدة سنة 45 الميثاق بتاعها في سان فرانسيسكو أمريكا، والمقر بتاعها نيويورك أمريكا، فواضح إن أمريكا هنا متبنية الموضوع. دي الإجابة بتاعتنا وده ذكر السبب. السؤال اللي بعد كده، وظائف الحدود. وضع علامات حدودية على طول الحدود السياسية يعبر عن أحد وظائف الحدود، وظيفة الفصل بين الدول، مكتوبة بالنص في آخر سطر في كتاب الوزارة في صفحة 48. هو كاتب لك كده الفصل بين الدول، وقعد يشرحه في الآخر سطر قال لك مما أدى إلى وضع العلامات الحدودية. عشان كده بس اللي فات ده أنا بأكد عليه إيه؟ إنك تكون قريت نص الكتاب، عشان ممكن يديك سؤال عن سطر كده مستخبي. قريت الكتاب، قريته مرة، عرفت السطور بتاعته بتقول إيه. كان النزاع بين دولتي السودان وتشاد يصنف ضمن المشكلات الإيه؟ قال لك بص كده، دي مشاكل سياسية، مشاكل رعاة. انت خدت بال حضرتك من حاجة كده، ان مشاكل الرعاة ده تاني سؤال، فواضح ان موضوع المشكلات ده فارق معاه جدا، وحط سؤال عن سبتة مليلة. بص يا بيه، دلوقتي انا عندي من مشاكل الرعاة هي رسم حدود سياسية دون مراعاة لحركة الرعاة. ادي دولة ألف يابا ودي دولة ب، واللي ما بينهم ده كله يا فندم مراعي تخوم. فراعي الغنم بياخد المعزتين يأكلهم، فتم رسم حدود سياسية بين الدولة ألف وب دون مراعاة لحركة الرعاة. فراعي الغنم واقف هنا، لقى ظابط بيقول له أنت بتعدي فين؟ قال له يا باشا أنا راعي غنم. قال له بصبرك؟ قال له مفيش. قال له يا عم حضرتك أنا راجل راعي غنم ومعايا معزتين، ما تقولوا له حاجة إحنا بنعدي على طول. قال له بصبرك. فالحدود اترسمت دون مراعاة لحركة الرعاة في منطقة حشائش السافانا، مما أدى إلى حدوث مشاكل للرعاة بسبب ترسيم الحدود السياسية. ظهرت هذه المشاكل، اسمع بقى، عشان هو قال لك السودان وتشاد، كتاب الوزارة مش كاتب لك السودان وتشاد. كتاب الوزارة قال لك إيه؟ ظهرت هذه المشاكل بين شمال وجنوب السودان وفي غرب السودان. أروح أبص أنا على خريطة العالم أو خريطة أفريقيا، ألاقي إن السودان غربها تشاد، فبدل ما يقول لك غرب السودان أم قال لك السودان والدولة التي تقع في غربها اللي هي السودان وتشاد. فدي بتعمل مشاكل سياسية حدودية، رسمنا حدود دون مراعاة لحركة الرعاة. خد بالك، هي مش اقتصادية ولا اجتماعية، لأن المشاكل السياسية الاقتصادية هي مشاكل المياه والطاقة، والمشاكل السياسية الاجتماعية هي مشاكل الأقليات والهجرة. بينما المشاكل السياسية الحدودية ثابتة مليلة، كشمير، رعاة. فلازم تبقى عارفهم عشان تبقى عارف بتفكر في أنهي مشاكل بناء على الكلام اللي مكتوب. الوحدة الثانية درس مشكلات سياسية إيه بقى؟ اقتصادية. لا يا راجل بقى، واضح إنه حابب الحكاية دي جدا. فقال لك الدولة التي استفادت من تدويل مشاكلها الاقتصادية. هي إيه مشاكل اقتصادية؟ يا مشاكل مياه يا مشاكل طاقة. ومشاكل المياه دي نوعين، يا مياه عذبة يا مياه مالحة. ومشاكل المياه المالحة
هي مشاكل دول متقابلة بحريا أو دول متجاورة بحريا، والدول اللي فيها تجاور بحري هي تونس وليبيا، عند نقطة الرصيف البحري بين ليبيا وتونس اللي لقينا فيها بترول، فالاتنين قفشوا على بعض. تونس تقول لك أنا عايزة البترول، وليبيا تقول لك أنا عايزة البترول. قال لك ارسم يا عم خط الحدود، فتقوم ليبيا تقول لك أنا عايزة خط الحدود مستقيم إلى الشمال، تونس تقول لك أنا عايزاه منحرف بزاوية 45. طب رحنا لمين يحلها؟ لمحكمة العدل الدولية، يبقى ده تدويل المشاكل. طب حلو، عرفنا كده انها مشكلة ليبيا وتونس. فين بقى هنا ليبيا وتونس؟ مفيش ليبيا وتونس، لكن عندي فين مكانهم؟ جنوب البحر المتوسط. وبأكد تاني، عندنا سؤال في الامتحان آخر السنة أو سؤالين، الإجابة اسم دولة وانت عارف الدولة، بس لما هتيجي حضرتك تدور على اسم الدولة مش هتلاقيه، لأن هتلاقيه واصف لك مكانها أو مديك معلومة عنها، عشان يبقى الموضوع هنا كده مركب، اختبرك في حاجتين في حاجة واحدة. فلازم تاخدوا بالكم من الموضوع ده كويس وتتدربوا كتير عليه. السؤال اللي بعده، مصر واليابان وألمانيا مجموعة دول تتشابه في إيه؟ هجرة العقول، ممكن مصر تهاجر عقول، إنما اليابان مستقبلة أصلا هجرة عقول. مستوى تكنولوجي، يا ريت يا أخويا كنا والله ما نزعل. خصائص إثنوغرافية، دين ولغة، طب إزاي؟ ما ينفعش. لكن ظهور المبدعين هو الإجابة، لأن الموضوع ده مبني إن الدول دي تمتلك حجم سكان كبير، وحجم السكان الكبير بيضمن للدولة ظهور المبدعين في جميع المجالات. واحد يقول لي طب احنا عرفنا منين حجم سكان كبير؟ احنا عارفين مصر يا مستر، واليابان وألمانيا نعرفها منين؟ أقول له ألمانيا تعرفها من الاتحاد الأوروبي لما قال لك عليها هي قاطرة الاتحاد الأوروبي بشريا، هي اللي بتقدم 80 مليون من ال 500 مليون بتوع الاتحاد الأوروبي، أكتر دولة عندها سكان، عكس مالطا أقل دولة. طب اليابان يا مستر مبدعين منين؟ لا، مبدعين اليابان بقى مش جايين من حجم سكان كبير، مبدعين اليابان جايين من إنها عندها تكنولوجيا وتهتم بالبحث العلمي، وتطورت اليابان في الزراعة والصناعة والتجارة، أو تطورت في الصناعة بالتحديد، ليس بسبب توافر المواد الخام ولكن بسبب العقول والمهارات اللي عندها. يبقى الإجابة ظهور المبدعين. وده سؤال بيربط لك الوحدة الأولى بالوحدة الثالثة عشان تستنتج إزاي الدول دي كلها عندها حجم سكان كبير. السؤال ده هو سؤال بيتكلم عن المناطق اللي ممكن يكون فيها مادة خام لصناعة إطارات السيارات. إطارات السيارات تحتاج إلى المطاط، والمطاط يستخرج من الغابات، يبقى احنا محتاجين منطقة غابات، والغابات عند خط الاستواء، وخط الاستواء رقمه 0، فالمنطقة رقم 2. حتى لو أنا بصيت على اللون ده لقاها منطقة الغابات الاستوائية المطيرة، أبقى أنا اطمنت إن الإجابة هي المنطقة رقم 2. كده نبقى احنا خلصنا حل الامتحان. تعال بقى نبص لحصر أسئلة الامتحان التجريبي. هو جاب لك من الوحدة التمهيدية 4 أسئلة، والوحدة الأولى 14 سؤال، والوحدة الثانية 21 سؤال، والوحدة الثالثة 5، والوحدة الرابعة سؤالين. دول كده يطلعوا 46 سؤال، والامتحان 50. الأربع أسئلة دول كانوا ربط. خد بال حضرتك إن 4 أسئلة ربط، 4 أسئلة ربط، يعني معنى كده إن الأسئلة دي 100% كانت ب8 درجات، يعني السؤال بدرجتين يبقى 8. وكمان أكيد كان في، اللهم صل على النبي، سؤالين كمان هم مش ربط ولا حاجة، وكان قايل لك عليهم إن هم بدرجتين، يبقى ده 4، يبقى دي 12 درجة. و4 أسئلة جت مقالية ب8 درجات، يبقى التوتال ده 20، 2 في 4 ب8. والأسئلة الباقية كلها أسئلة مباشرة، السؤال بدرجة واحدة. عشان كده أنا عايزك وأنت في الامتحان آخر السنة لما تلاقي السؤال بيخليك تستخدم عنصرين مع بعض، يبقى السؤال ده عليه درجتين، فلازم تنتبه له جدا. ده بالإضافة إن المقالي كده كده بدرجتين. التحليل ده يخليك تعرف قد إيه في اهتمام بالوحدة الثانية ويليها الوحدة الأولى. الوزن النسبي ده مش أرقام أكيدة تيجي بالمنظر ده،
ولكن ممكن تبقى قريبه منها في امتحان اخر السنه. يعني مثلا الوحده الرابعه ممكن يبقوا سؤالين، فممكن يبقوا 3 او يمكن يبقوا سؤال واحد على حسب. وعلى فكره عندي تنبيهات مهمه على الوحده الرابعه عايز اقول لكم عليها، ان الوحده الرابعه ممكن يجيبها في الامتحان سؤالين بس، لكن ممكن يلعب عليها كتير جدا في الربطات. فلازم تذاكروا الوحده الرابعه كويس، مش عشان هي عليها سؤالين بدرجتين، ولكن هي ممكن تكون من الاسئله اللي معتمده على الربط كتير، فغلطتين 3 ب6 درجات يبوظوا لك المد. فلازم تنتبهوا للكلام ده. اتمنى يكون التحليل اللي انا عملته والتفصيص اللي انا عملته للامتحان التجريبي فادك، استفدت حاجات كتير اكتر من مجرد ان انا حليت معاك الامتحان. بالاضافه ان انا بقولها في الاخر عشان اختم معاك، ان ده مش مستوى امتحان اخر السنه، ونقدر نجيب ريفرنس لكلامي ان التجريبي بتاع السنه اللي فاتت وامتحان الثانويه العامه السنه اللي فاتت فرق كبير جدا في المستوى، ونفس الكلام في السنه اللي قبلها. والله لو جاب لي امتحان من المستوى ده تمام، يعني تبقى حاجه في منتهى اللذاذه اللي في الدنيا، ولكن ده شيء مش متوقع. لازم تعملوا حسابكم وتشدوا حيلكم جدا في المراجعات، لان هو ده المحور الاساسي، انك تعلي مستواك وتبقى مستعد ان شاء الله لاي امتحان. وربنا يوفقكم، وشكرا ان انتم سمعتم الفيديو لحد الاخر، وان شاء الله تكونوا استفدتوا بيه، وان شاء الله طلاب غنيم قد اي امتحان.